الجاذبية بين الكواكب هي التي تحدد مداراتها، وهنا ينتفي وجود خالق يتحكم بها. كلما أجاب العلم عن سؤال كلما زاد مسمار في نعش الإله. هاي أحد المنشورات يلي نزلها أحد الأصدقاء الملحدين على الفيسبوك، ولكن هل كلامه فعلا صحيح؟ وصف نيوتن الجاذبية على أنها قوة بين جسمين تتناسب طرديا مع حاصل ضرب كتلتيهما وعكسيا مع مربع المسافة بينهما. بعد هيك تقدم عمه أينشتاين وقال أن نيوتن كان مخطئ، فالجاذبية ليست كما وصف، إنما هي عبارة عن انحناء في نسيج الزمكان، وكل ما كان الجسم كتلته أكبر كل ما كان هذا الانحناء أكبر مما يجعل الكواكب تدور من حولها. فمثلا الشمس كتلتها أكبر من الأرض، لذلك تحمل نسيج الزمكان بشكل أكبر، وهذا يجعل الأرض تدور حول الشمس مثلها مثل باقي كواكب المجموعة الشمسية. وهكذا دواليك مع كل الأجسام، يعني إذا وجد نجم كتلته أكبر من الشمس حيكون هذا الانحناء بنسيج الزمكان أكبر من الانحناء يلي تتسبب فيه الشمس. وبما أن المجرة شاسعة وهائلة الحجم فهي حتعمل انحناء كبير في نسيج الزمكان. فكيف يتم الاستدلال على نفي وجود الخالق من خلال هالمفاهيم العلمية؟ يعني إذا الجاذبية تتحكم في مسارات الكواكب، هل هذا ينفي وجود خالق للكون أصلا؟ واضح طبعا قديش استدلال عبيط ولا قيمة علمية له. لكن لحظة، يقول ستيفن هوكينج في كتابه التصميم العظيم أن الجاذبية قادرة على خلق الكون وليس التحكم فقط في مدارات الكواكب. لكن مرة تانية، هل هذا صحيح؟ تخيل معي وجود موظف يعمل في بنك ومطلوب منه كل نصف ساعة يقدم تقرير بالصادرات والواردات للمدير. طيب سؤال، هل يستطيع هذا الموظف أن يختلس أي مبلغ؟ الجواب أكيد لا، لأن لا يوجد وقت لهذا. بينما لو قيل للموظف أنه يجب أن تقدم تقرير مرتين باليوم، مرة في الصباح ومرة في المساء، فبهالحالة إذا كان عند الموظف بالكاش $1,000,000 يستطيع أن يأخذ جزء من هذا المبلغ ويتعامل فيه بالبورصة ويحقق ربح ويرجع المبلغ، طبعا بافتراض أنه ما حيخسر. فلما طلبوا منه التقرير كان كل شيء مزبوط، ولكن صاحبنا هون طلع $1,000 أو $2,000 من لا شيء، أي أتى بشيء من لا شيء. إذا هون عامل الوقت يلي ساعده في إجراء هالعملية، فهو بهالحالة ما مطلوب منه يقدم تقرير كل نصف ساعة، فقط في الصباح وفي المساء. إذا كلمة السر وين؟ بالطبع في مدة التشيكينج، يعني في الوقت الطويل. الوقت لما نجي نتحدث عن بداية الكون، إذا كان نشأ من شيء أو لا شيء، فإن البداية كانت بانفجار عظيم حصل في كل مكان وفي نفس الوقت، لكنه ليس كأي انفجار، لأن طبيعة أي انفجار معروفة بالنسبة لنا تكون عشوائية جدا ونواتجها كارثية حتى. ولكن يلي حصل مع البيج بانج عكس هيك تماما، وهذا يلي بيسميه علماء الكونيات الشروط الابتدائية لخلق الكون، وهي من أصعب المشاكل يلي بتشكل تحدي كبير بالنسبة للفيزياء المعاصرة، لأنها لهاللحظة لم تحل. هلأ أكيد تم اقتراح حلول إلها، وخلونا نشوف أحد هالحلول. وهل يمكن للا شيء أي العدم أن يتحول لشيء أو يخلق الكون؟ هلأ العدم بالمفهوم التقليدي الفلسفي هو الغياب التام لكل شيء، أما العدم الفيزيائي لم يعد اللا شيء مثله مثل اللا شيء في المفهوم التقليدي. فبسبب قوانين ميكانيكا الكم وقوانين الجاذبية وعلى مستويات متناهية في الدقة والصغر، فإن اللا شيء الفيزيائي هو مزيج محتدم يعج بالجسيمات الافتراضية التي تنبثق فجأة إلى الوجود وتختفي منه في زمان قصير جدا جدا، بحيث لا تستطيع أن ترى هذه الجسيمات ولا يمكن حتى قياسها بشكل مباشر، ولكن يمكن أن نقيس الآثار المترتبة على وجودها بشكل غير مباشر. وبضيف لما اجي واحكي لك أنه هذا المكعب فيزيائي، لماذا؟ لأنه قابل للقياس. إذن كل شيء قابل للقياس يعتبر فيزيائي، والأشياء الغير قابلة للقياس لا تعتبر فيزيائية. مثال على ذلك المتفردة يلي نشأ منها الكون، لأن مرة تانية وبحسب الفيزياء أن الكون كله على بعضه كان متجمع في نقطة واحدة صغيرة جدا جدا جدا، لدرجة إنها أصغر من الإلكترون يلي بشكل أحد أجزاء الذرة. وبالمناسبة نقطة واحدة من الحبر تحتوي على 500 مليار ذرة،
فتخيل معي الحجم الهائل في الصغر يلي انطلق منه الكون. هلأ لما طورت فيزياء الكم من أجل وضعها في إطار نظري شامل، جاءت هذه النظرية وتبين بالفعل من خلال الرياضيات المعقدة أن الأشياء لها حدود في الكوانتوم ميكانيك، وكنتيجة لذلك العدم هو ليس بالضرورة الغياب التام لكل شيء، هذا فيزيائيا، وهذا يتيح لي افتراض أي شيء. فمثلا بإمكاني تخيل وجود ثعلب من حولي، ولكن انتبه، الثعلب الواحد لا ينبغي أن يبقى في الوجود أكثر من ثابت بلانك على كتلته في مربع سرعة الضوء، ولو قمنا بحساب هذا الرقم يطلع 10 قوة ناقص 45 ثانية، يعني 1 على 1 وأمامه 45 صفر جزء من الثانية. تخيل يعني هذا المقدار الصغير غير قابل للقياس، وبالتالي يعتبر عدم. وفي قاعدة بالفيزياء بتحكي انه اي شيء اصغر من زمان بلانك يعتبر عدم، لان هي اقدم فترة في تاريخ الكون، من الزمان 0 الى 10 مرفوع للأس 43 ثانية تقريبا. لهالسبب كل شيء اصغر من هذا الزمان يعتبر صفر. تمام لهون؟ يعني انت بهالحالة بامكانك مرة تانية تفترض اي شيء بدك اياه. ان شاء الله تفترض وجود ديناصورات، ولكن هي غير قابلة للقياس، يعني عدم فيزيائي، وبالتالي هذا الافتراض الذهني له وجود حقيقي فيزيائيا، لكن غير متحقق على أرض الواقع. فتحقق وجود كل هالأشياء، الثعالب والديناصورات إلى الجسيمات الافتراضية، مثل ما نحن بنعرف الوجود وبحسب فيزياء الكم، لا، هو ليس وجود فيزيائي، أي غير قابل للقياس. طيب وين الخطأ لما يقول علماء الفيزياء المتبنين للفكر الإلحادي أن الجاذبية مع قوانين فيزياء الكم قادرة على إنتاج شيء من لا شيء؟ الخطأ يكمن في القول أن قوانين ميكانيكا الكم والجاذبية تستطيع تحويل العدم الفيزيائي إلى وجود حقيقي. وفي الواقع ستيفن هوكينج الله يرحمه، هذا الإنسان النبيل والرائع، أشار في كتابه التصميم العظيم إلى أن الجاذبية قادرة على فعل هذا. ولكن انتبه، إذا افترضنا أن العدم مؤلف من جسيمات افتراضية تظهر وتختفي بزمان أقل من زمان بلانك، فلا يمكن أن تتخلق هذه الجسيمات لتتحول إلى حقيقة أبدا ما لم يوجد قوة خارجية هائلة. وأنا أقصد القوى الأساسية الأربعة، إما قوة نووية شديدة أو قوة نووية ضعيفة أو قوة كهرومغناطيسية أو قوة الجاذبية. وهدول القوى الأربعة الأساسية الوحيدة القادرة على تحويل العدم إلى وجود حقيقي، وإلا لو يبقى العدم 100,000 مليون تريليون بليون لا يمكن أن يتحول إلى وجود حقيقي واقعي. لذلك اختار ستيفن هوكينج في كتاب التصميم الأعظم قوة الجاذبية، بمعنى أنها هي القادرة على الخلق. الجاذبية، طيب ليش الجاذبية؟ لأنها تعمل على إطالة مدة وجود الأشياء. فلو تخيلنا هذه الجسيمات الافتراضية التي تنبثق فجأة إلى الوجود وتختفي، بحيث لا تستطيع أن ترى هذه الجسيمات أو قياسها بسبب الزمان القصير جدا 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 جدا، وحط 100,000 مرة جدا. طيب لو استطال هذا الزمان بتأثير خارجي لخرجت هذه الجسيمات من حيز العدم إلى حيز الوجود. يعني المشكلة كلها على بعضها في الزمان القصير جدا المسموح أن تتواجد فيه هذه الجسيمات، مثل موظف البنك يلي كان قادر يحصل مبلغ مالي من لا شيء، وهذا بسبب استطالة مدة التشيكينج بين الصباح والمساء وليس كل نصف ساعة. فمن هون إذا وجدت قوة خارجية يتحول العدم إلى حقيقة، وهذا يلي قام فيه عالم الفيزياء الكبير محمد باسل الطائي في سنة 78، وتكلم بعدها ستيفن هوكينج بنفس الموضوع بعد 10 سنوات. ورابط قناة عالم الفيزياء محمد باسل الطائي موجودة بالوصف. ولكن كيف اكتشف هوكينج هذا الأمر؟ هلأ درس هوكينج الثقوب السوداء لفترة، فوجد أن الثقوب السوداء تمتلك مجال جاذبية هائل القوة، وهذا يلي يجعل العدم ينبثق إلى الوجود بطاقة سالبة وطاقة موجبة. لذلك قال أن الجاذبية تحول العدم إلى وجود حقيقي. لكن كيف تقوم الجاذبية بتحويل هذه الجسيمات الافتراضية إلى جسيمات حقيقية قابلة للقياس؟ نتذكر تقريبا بأول فيديو قلت أن الجاذبية عبارة عن انحناء بنسيج الزمان والمكان. زمكان، طيب أوكي،
انحناء المكان فهمناه وقلنا انه ناتج بسبب تموضع كتلة ما في مكان ما في النسيج الكوني. اما انحناء الزمان يعني وببساطة استطالة الزمان، وبالمثال يتضح المقال. تخيل معي وجود شخصين يسافر كل منهما من النقطة ألف إلى النقطة ب، والفرق بين الشخص الأول والثاني أن الأول يسافر بخط مستقيم بينما الثاني يسافر بخط منحني، وبالتالي حيتطلب زمان أكبر حتى يصل إلى الوجهة المقصودة. يعني الخط المنحني يتطلب زمان أكبر. كذلك الأمر كل ما كان الانحناء الناتج عن الكتلة في نسيج الزمكان أكبر كل ما كان الزمان أطول، لذلك يحصل بهالحالة استطالة للزمان. فتم اللجوء إلى جاذبية الثقوب السوداء من قبل ستيفن هوكينج بسبب أنها تمتلك مجال جاذبية قوي جدا، لذلك يمكن أن تصبح مدة تواجد هذه الجسيمات الافتراضية يلي مثل ما قلت سابقا أنها تنبثق فجأة إلى الوجود وتختفي منه في زمان قصير جدا، بحيث لا تستطيع أن ترى أطول من زمان بلانك، أي تصبح قابلة للقياس. وبهيك ألف مبروك، حصلنا على شيء من لا شيء وتمكن العدم الفيزيائي من خلق الكون. Congratulations. لكن أين تكمن المغالطة في هذا الكلام؟ تكمن المغالطة في بقاء السؤال قائم: من أين وجدت الجاذبية؟ يعني أعزائي الملحدين، إذا كان العدم الفيزيائي هو اللا شيء، فاللا شيء الفيزيائي لا يتحول إلى شيء إلا بوجود قوة خارجية. فجمع قوانين الجاذبية بقوانين فيزياء الكم يجعل الكون يظهر إلى الوجود. نعم، من هون يتبين لنا أن تقلبات هذه الجسيمات الافتراضية في الفراغ لا يمكن أن تتحول إلى وجود إلا بوجود قوة خارجية. وحتى العلماء المتبنين للفكر الإلحادي بطريقة ما بيعترفوا بوجود قوة خارجية، وهي الجاذبية. هلا نحن بنسميها الخالق، سميها أنت ما شئت، سواء جاذبية أو جسيمات افتراضية. وبالمناسبة العلماء مدركين لهذا الأمر تماما، لذلك تم اللجوء إلى فكرة الأكوان المتعددة. وفي حال عجبك الفيديو بتعرف شو لازم تعمل لايك وتشترك بالقناة وتفعل زر الجرس وتعمل شير للفيديو. أنا آدم السالم Outside Box، نلتقي في الفيديو القادم. سلام.